وحوي يا وحوي ايوه، كل سنه وانتم طيبين يا حبايب قلبي. زي ما انتم شايفين كده بقى علقنا الزينه بتاعتنا اهيت، حاجه بسيطه كده يعني مش مقفرين فيها قوي، بس حلوه وزي العسل كده يا حبايب قلبي اهو. ما شاء الله. فرشت بقى وخلصت النهارده، فحبيت اديكم ايه كده جوله بسيطه كده في الصاله. زي ما انتم شايفين اهو. وحطيت المخدات دي بتاعتي، ده عندنا من السنه اللي فاتت المخدات، بس زودت بقى عليهم ايه افرع النور وكده. كل سنه وانتم طيبين، حاجه بسيطه بتفرح البيت وبتفرح العيال. وزي ما انتم شايفين كده اهو، حطيت كمان في المطبخ اللي بتاع اللي بيلمع ده، زي ما احنا مزوقين بيه العماره يعني. اهو، كل سنه وانتم طيبين وتعودوا لها بخير، والسنه الجايه كده تكونوا في احسن الاحوال. واللي نفسه يا رب يطلع يعمل عمره ربنا يكرمه ويسعده ويفرحه، يا اللهم امين، ونكون كلنا سويه كده عند الرسول عليه الصلاه والسلام. اهو، رمضان في مصر حاجه تانية، ونركع التفاصيل. احنا شعب بنحب الفرحه، ربنا يفرح قلوبكم يا رب ويسعدكم ويكبر خواطركم يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. حطوا اللايك بقى لو الفيديو الظريف بتاعنا ده عجبكم، عشان خاطر بكار ونانيسه اهو.